اما بالنسبة للناحيه التنظيمية، الحمد لله، الجزائر اليوم اثبتت للعالم كله أن الجزائر قادرة على احتضان أي منافسة على أعلى مستوى، وإن شاء الله في القريب العاجل راح الجزائر تفوز بتنظيم كان 2025. ان شاء الله راح نشوفوا يعني على المستوى التنظيمي اشياء راح نحسنها، لانه نتاسفوا ايضا من الجمهور الجزائري، لانه كل الجمهور الجزائري اليوم كان حاب يحضر نهائي. ما يخفى لكمش انه عدد الجماهير اللي كانت دخلت الموقع من اجل اقتناء تذاكر هو 21 مليون جزائري، يعني هو شيء يعني رقم خيالي، رقم خيالي، وهذا شيء نظن بانه هي سابقه من نوعها، مع انه الملعب يحتوي على 40 الف مقعد، ولكن فيه 21 مليون جزائري كلهم كانوا يحاولوا يقتنوا التذكرة. يعني نطلب من الجمهور الجزائري حتى يعاوننا في التنظيم في المباريات القادمة، انه اللي ما عندوش تذكره ما يتقدمش للملعب، لانه هذا الشيء اللي صعب علينا شوية تنظيم، خاصة فيما يخص خارج الملعب. ولكن الامور الاخرى نظن بشهادة كل ضيوف الجزائر انه كانت في مستوى تنظيمي جد عالي.